السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، اخر فيديو من سلسلة تاع les vidéos اللي صورتهم لكم في حاسي مسعود. خلاص كملنا وكملت الرحلة، وقبل ما تكمل الرحلة نكملوا هاد الفيديو تاع روتين يوم الجمعة. كما راكم تشوفوا نضنا الصباح، ضربت هذاك الحليب الله الله مع البراج اللي كانت وجدته لنا لولو اماني. و toujours نهار الجمعة نوضوا الصباح بكري بكري بكري، يعني 7 ما نفوتوهاش، نوجدوا رواحنا باش نخرجوا للسوق باش نوصلوا بكري قبل الغاشي، parce que vraiment السوق تاع الجمعة كبير ما شاء الله، والغاشي الغاشي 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 الغاشي، و une fois ما تروحش بكري ça y est يبداو يجوا الغاشي، يولي الازدحام، تولي تعطل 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 باش تدور وتكمل السوق في خاطرك، وكل طابله تصيب الغاشي قاع طايحين عليها لازم تبكر. شا نحكي لكم على سوق الجمعة. سوق الجمعة سوق ما شاء الله، هادو البدعيات تاع الشتاء اشكال والوان و les prix ما شاء الله. هذا فراش، les tapis تاع ال couloir، هذا قش الاطفال، les serviettes، التقاشر، كاع واش يقول لكم راسكم، الماعين، تامنوا les micros portables محطوطين في طابله ويبيعوا فيهم، يسيهم لكم في prise، يشعلهم لكم، وناس طايحة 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 عليه، ويشريو في الصبابط. المهم اي حيه تجي في راسك، الخضرة، المهم اباك وامك اللي ما يتباعوش في هذا السوق. على كل حال في الحق عجبونا بزاف les prix. حضرنا شحال من سوق، 3 تاع الاسواق حضرناهم ملي جينا لحاسي مسعود، والله فاتوا ما شاء الله. وكل سوق نقولوا ça y est هاد السوق كملنا، نصيبوا رواحنا جبنا اكثر من اللي خطره. كل خطره تتبدل السلعة، كل خطره يتبدلوا البدعيات، كل خطره يجيبوا حاجة جديدة، وكل حاجة يعني تبقى في الخاطر، تقولي وكان غير ديت من هذه، لا وكان غير شريت من السوق اللي فات، لا وكان. المهم كلش ما شاء الله عجبني بزاف بزاف بزاف. ومن بعد كان ورانا خونا وحنا ندورو يعني في السوق، قال لي خويا على واحد البازار يسموه بازار المهري للتجارة، normalement هكا جاي في وسط ال marché. وكيما راكم تشوفوا عنده واحد المعن هي جاني محقور. imagine هاد الحانوت بازار ب trois étages، حنا الوحيدين اللي كنا ندورو في وسطه. علاش؟ خاطرش juste تدخلوا لتحت داير كيما نقولوا التاويل تاع الحوانت، يعني تاع الشركات وكاع، و les restaurants والبوشريات وكاع les machines والفريجيدارات وهاد الصوالح. الناس غير تحل الباب وقيله ويشوفوا هذاك المنظر يعاودوا يروحوا، même pas ما يطلعوش لل étage الثاني اللي فيه لما واش نحكي لكم، لما عن électroménager كاع شي يقول لك راسك كاين. والله الا ما شاء الله les choix ما شاء الله، و les prix ما شاء الله. عفوا كملنا درنا هذاك ال étage تاع الماعن، وعاود طلعنا ال étage تاع ال meubles. شوفوا شحال عندهم meubles شباب ما شاء الله. هاد الطابيات بعدها هبلوني، يديروا 170,000، هما شوية صغار، mais اللي عندها couloir صغير اللي تحب ديرها في البيت ولا ديرها على السر ولا ديرها لولادها، كيما راكم تشوفوا les décors اللي فيهم يهبلوا يهبلوا يهبلوا. واللي ما حبتش tapis صغير كاين les choix في les tapis الكبار، les fauteuils، la déco، les vases، الفراش، المهم كاع هادوك تاع les jardins، الكراسة تاع les jardins، وهذاك الكرسي الهزاز والكرسي المتعلق والكرسي مانيش عارفه شي يسموهم، كلش ما شاء الله كاين les choix. وهنايا كيما راكم تشوفوا الطابيات تاع الدخلة تاع les sanitaires حاجاكم تاع الكوزينات، والله لا عنده صوالح روعه. دخلنا عنده حصلنا عنده وما خرجناش حتى شراو ماما واختي des services à table عليه. وكيما راكم تشوفوا هنايا حبيت فقط نصور لكم هاد service كانوا حاطينه وما عارضينه، يعني عجبني بزاف الشكل تاعه، حتى les sets à table تاعه كيما راكم تشوفوا بزاف شابين. كملنا ال marché وشورنا ولقينا لولو اماني كي العادة والعوايد ام وجدت لنا هذاك الطعام تاع الجمعة يهبل ما شاء الله. افطرنا، صلينا، قيلنا شوية. وكي جات العشية رحنا عند طاطا نورا جارتنا اللي en face لينا، اللي تربينا حنا وبناتها ملي كنا صغار، كنا نلعبوا مع بعض. كنت انا واختي امينه وهي عندها بناتها سوسن وايه، يعني كنا دايرين واحد الرباعي خطير وفوتنا الصغر كيف كيف. هنايا كيما راكم تشوفوا وجدت لنا هذيك الطاولة تاع القهوة، الله الله. وانس كان يعني متلاهي غير مع هذيك الصباره، عجبته وهبلاته، غير هو يهدر وهي تعاود الهضرة وهي تغني له وهي تشطح له، و vraiment دار بها حاله حاله. المهم كي جا المغرب ولا مور المغرب شورنا للدار ولقينا لولو اماني او وجدت لنا العشاء الاخير، عشاء الختام، اللي يعني تعشينا، قصرنا شوية، حطينا ال bagage في l'auto، والصباح مع 4، 4:30 تاع الصباح حكمنا الطريق. وكانت كيما نقولوا هذه هي نهاية الرحلة تاع حاسي مسعود. vraiment 20 يوم فاتوا كي الخيال، ما حسيناش بيهم. مع الجو كان مليح، كان ربيعي، يعني ربيعي الى صيفي. المهم vraiment فاتت عطله ما شاء الله. نقول لهم يعطيكم الصحة والله يخلف عليكم، والعقوبة للخطرات الجاية ان شاء الله. هكذا نكون وصلنا نهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.